السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو القصير. اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم ال new challenge اللي خدامين عليه ان شاء الله في رمضان. غادي نحاول ن partager معكم في هذه السلسلة هذه. كما شفتوا البارح كان اول فيديو، ولا فين جات l'idée اصلا؟ جات البارح. so الفيديو اللي ما شافوش راه كاين live ديال البارح اللي هو هذا، راه كاين في القناه، غادي تلقاوه ديال ال épisode الاولى. درنا steps من niche research حتى upload ينا ال design. so دابا غن partager معكم ال design في هذا الفيديو، راه طلع live. so دوينا على بزاف، ضروري ننصحكم انكم، المهم اللي بغى يتفرج تيك توك برين، ما تفرجوش في هادشي ماشي اشكال. المهم هاد ال idea ديال ال design راه خصنا نديرو لها شي trademark، نديرو لها شي copyright. المهم قدينا ال design، steps كامله، كيفاش لقينا ال niche. هنا درنا واحد الدراسة لل niche الى اخره، عطيتكم des idées اللي تخدموا عليهم. المهم هادشي كامل ضروري تشوفوا. donc ال niche اللي غن partager معكم هاد النهار هو هذا ديال ال awareness. واخا غادي يبان لكم ما كاين اللي غادي يقول ما فيهش واحد demand طالع، حنا غادي ن tester يو وغادي ن partager معكم بلي راه كاينين sales، واخا ما غاديش يكونوا داك الكمية ال sales اللي كتعرفوا في ال niche ات الاخرين. mais الهدف ديالك كاف tier 10، وهاد السلسلة بالضبط مخصصه، يعني الا كنتي عندك tier 100، tier 1000، ما ننصحكش زعما تتفرج. بغيتي تتفرج مرحبا بك، غادي تستافد من بزاف ديال الحوايج في l'optimisation ديال ال ads لا من ناحية ال niche research. ولكن اللي كنصح انه يدير ي pratiquer هما الدراري ديال ال tier 10. donc الدراري ديال ال tier 10، هاد السلسلة اللي ان شاء الله غنخدموا عليها في رمضان. بالنسبة لل live ات فوقاش غادي يكونوا؟ المهم كاين جوج ديال الاختيارات، يا اما غادي نبقى ن partager live ات في يوتيوب، هذه اللي غادي تبقى. وبالنسبة للقضية ديال l'optimisation possible انني نبقى ن partager ها غير في الفريا جورا community. المهم حتى تدخلوا تشوفوا هذا الفيديو هذا، ال live ديال البارح راه فيه 3 ساعات. donc كاين تتخليو ليا في ال comments لتحت ديال هذا الفيديو هذا شنو بان لكم، واش ن partager يو كلشي في يوتيوب ولا نخليو ال live ات في يوتيوب، ولا l'optimisation ديال ال ads، ولا كان شي update ولا شي حاجة ن partager يوها هنا في الفريا جورا community. ال link راه حتى هو تلقاوه لتحت. نديرو هنا classroom جديدة ون partager يو فيها، ن partager يو فيها بطبيعة الحال. بالنسبة لل call راه ما نقدرش نديرها في ال free community، so ما نقدرش، غادي نخرجوا على المواضيع بزاف. so اي واحد عنده شي سؤال، ال call كتكون غير في ال élite. so اللي كان الدراري ال élite راكم عارفين، كانت شي حاجة تقدر تقاطع، كان شي سؤال ما كاين حتى شي اشكال، تقدر تسول ولا صيفط ليا في الخاص ونجاوبك ديك الساعة على حسب المشكل اللي عندك بطبيعة الحال، كما خدمنا البارح وكما كنخدموا ديما. بالنسبة لاي واحد عنده شي سؤال، شي مشكل، كما بغى يكون، partager معنا في الفريا جورا community، يحط لينا بحال هذا الاخ هذا راه déjà جاوبتو البارح في ال live. المهم اي واحد عنده شي تساؤل، شي مشكل، بطبيعة الحال على حسب الوقت اللي كاين راه نحاول نجاوب داكشي اللي قدرت عليه، هذا ما كان. وبالنسبه لل élite يا جورا community، اللي مهتم انه يدخل راكم غتلقاو ال link لتحت. شنو كن partager يو؟ كل نهار ال niche ات ديال Etsy، ديال امازون. بحال دابا هاد النهار هذا راه partager ينا هنا بعض ال niche ات ديال Etsy، معاهم ال key ديال Hi Etsy. هاد ال niche ات هادو، المهم كن partager store ات زائد niche ات، store ات اللي كيكونوا خدامين وال niche ات اللي كيكون فيهم ال demand، بحال هكا كتلقى اخر 24 ساعة فيهم البيع ديال بصح. هاد ال niche ات كاملين اللي كنحطو مثلا كتلقى فيهم البيع، بحال دابا باع 11 البارح، وهذا هادشي كامل يعني digital download، يعني هو PNG. راكم عارفين digital product في Etsy بطبيعة الحال ديال ال POD. كاين هذا ال product هذا بصحتكم، دابا تقدروا تخدموا على هاد ال niche ات، partager يتهم غير اليوم، حتى هذا digital download. بطبيعة الحال عندنا كيفاش تخدموا هاد les designs، هادشي كامل partager يناه حتى هو في ال classroom ديال ال élite. غتلقاوه هنا. عندنا واحد ال design skill، غتلقاوه هنا step by step كيفاش كيخدموا دوك ال design ات، بطبيعة الحال ال prompts الى اخره. بالنسبة لسميتو les case studies اللي خدامين عليهم، اللي وحده من هاد les case studies اللي خدامين عليهم حاليا راه دارت design هو ولا live، دارت 1K رسميا. خصنا نحتفلوا بهاد ال 1K هادي اللي فيها تقريبا واحد 300، ما عقلتش شحال البارح، نقولوا 400 دولار قل شي حاجة ديال ال ad spend. donc حنا عندنا واحد 600 دولار net profit. فوقاش بدينا الخدمة على هذا ال compte هذا؟ بدينا عليه تقريبا الخدمة هنا في شهر 8 بالضبط فاش بدينا كنخدموا على هاد ال design. déjà دخلنا معطلين ودخلنا retard بزاف، حيت هنا كان سميتو بارطاجيت هاد المعلومات كاملين، كان ال pic ديال ال search volume ديال les keywords اللي عندهم علاقة بهاد ال niche هذا اللي بارطاجيت معكم، اللي الحمد لله راه حققنا فيه 600 دولار ربح صافي. يعني من يعني design كان غير محطوط، كتجيري غير ال ads ديالو. so هذه هي الفكرة اللي غادي نخدم عليها، كيفاش تكريو des best seller. ما كنعتبروش هذا best seller، déjà راه فيه بزاف ديال المشاكل والاخطاء اللي تعلمنا منهم، وهادشي اللي بارطاجيت معكم وغنزيد نبارطاجي معكم ان شاء الله بالنسبة لل ads. donc الفيديو ديال اليوم بارطاجي معكم اول campaign اللي غنطلقوا. هاد ال design راه ولا live. الدراري اللي عندهم مشكل بالنسبة listing، شوفوا ال listing كيفاش خدمناه. design simple عنده علاقة بال kidney disease awareness. تقدروا تخدموا على نفس ال design، عنده علاقة بال kidney cancer. so راه déjà هادشي دوينا عليه البارح. donc دابا نحاول ناخذ ال ASIN ديالو. بالنسبة للدراري اللي عندهم ال ads، يلا طلقوا لهم ال ads، ما عارفينش كيفاش. انا هاد ال portfolio مثلا نبقى نعطيه واحد 10 دولار مثلا كل نهار ولا 5 دولار، depend على حساب. نمشيو ب 10 دولار مثلا، so باش ما over سبانديش وباش اللي غيكليكي على ال ads ديالنا ما تسباند 10 دولار غادي تحبس. so انا اللي عليا غادي نبارطاجي معكم هي 10 دولار تسبانداش كما كنا كنبارطاجيو شحال هادي. هذا ما كان. بالنسبة للتسميه ديال ال ads، بالزربه كنديرو هكا، كنحطو ال niche ديالنا. مثلا عندنا support squad مثلا نجيو لهنا، ما نديروهاش كامله، نحط غير support squad وغنحيد هادي ونخلي kidney cancer. so هاد ال campaign الاولى غنديروها auto campaign في ال close. هذه هي اول campaign ننصحكم ديروها. بطبيعة الحال هذا كاين في شهر 3 هاد ال niche، donc مازال عندنا الحال، نقدروا نبقاو طالقين هاد ال campaign شهر 3 كامل واش بقى لنا خدامه في ال account. يعني hybrid design ولا hybrid niche، يعني واحد ال niche اللي غيتباع لك ديما على طول العام، حيت كاينين الناس اللي عندهم علاقة بهاد ال disease هذا اللي كيبغيو يلبسوا هاد النوع ديال les t-shirts على طول العام، mais الفترة ديال شهر 3 كيجي واحد ال boom في هاد ال niche هذا. donc هذا هو الفرق. so كنكابي هادي، ندير لها هنا paste. so ال design ها هو. غنبارطاجي معكم بعض ال updates ديال ال ads، كيفاش تخدموا ال bidding rules، كيفاش تخدموا ال audiences الى اخره. déjà شرحت هادشي، كان ما مفهومش ولا شي حاجة باش نبارطاجي معكم. so انا نحاول ناكسلري شي شويه، نبدا بواحد ال bid ديال 0.45، نحاول نتيستي داك les keywords اللي تيكون فيهم search volume ناقص. غالبا ما كيكونش فيهم search volume وكيكون فيهم l'opportunité انني نجيب ال sale طالعه. بطبيعة الحال في ال départ كنبدا بال fixed bid، من بعد كنسويتشي لل down only. هادشي déjà شرحته في ال playlist ديال ال ads باش ما نطولش ال audio. بالنسبة لل audiences، نقدر نزيد مثلا ال audience ديال high interest based on shopping history اللي هي هذه. so هذه نقدروا نزيدو مثلا، نديروها غير test، مثلا نزيدوها ب 50% مثلا. يعني هاد ال bid ديال 0.45 غيتزاد ب 50% لاي واحد high interest. يعني الا مشى شي واحد منكم يسيرشي في هاد ال niche وكليكي، ما غيطلع ليش انا في هاد ال audience، غيطلع في ال audience العاديه. so ال audience اللي كتكون high interest، يعني امازون، l'algorithme امازون عنده ال data على هاد الناس بلي راهم كيشريو من امازون و déjà شراو، déjà كيديروا add to cart، كتطلع لي داك ال audience. so ال bid كيكون عليها طالع شي شوية غالي. so هادي غير test. بالنسبة لل campaign غنسميوها، سمينا الفوق ال ad group، نفس السمية ديال ال ad group كنعطيها لل campaign. بالنسبة لل daily budget نقدر نبدا ب 8 دولار حتى ل 10 دولار حتى 12 دولار مزيانه. so بالنسبة لل bidding rule، نقدروا مثلا نمشيو نديروا واحد ال bid rule نتيستيوها مثلا. so نحاول نحيد، نديرها custom، نجي لهنا ندير مثلا من 24 حتى نديرو مثلا نتيستيو هاد ال bid rule، نتيستيوها غير مثلا واحد السيمانة قبل من شهر 3. so حنا عندنا من 24 ل 28، so نمشيو حنا حتى لواحد في شهر 3. so عندي واحد 6 ايام غنتيستي فيها هاد ال bid rule. هاد ال bid rule اش كتقول ليا؟ ندير مثلا start time، يعني فوقاش هاد ال rule اللي غندير، يعني ال bid ديالي يبقى يتزاد. so هادشي كامل كيفاش نختارو التوقيت باش نديرو عليه شي فيديو. هادشي déjà شرحو في ال élite ياجورا community، هادشي déjà دوينا عليه. للاسف ما كيكونوش اسئلة في يوتيوب باش ندويو على هاد les sujets. مؤخرا بارطاجيت واحد الفيديو تلقاوه هنا، الدراري اللي معنا في ال élite by the way، اللي بغى يدخل مرحبا به. وكنصح اي واحد حاصل في $100، $200، $500، $1000، 1,000,000% غادي تكون results. الا ما كانتش results، يعني ما كانش واحد ال retour على l'investissement اللي غديرو في هاد ال élite يا جوهر community، انا غادي نريفاونديك، ما عنديش اشكال. والحمد لله هادشي راه كيدوي على راسو. الدراري اللي معنا داخل community الحمد لله كيبارطاجيو معنا النتائج ديالهم كل نهار. اسمحوا لي نخرج على الموضوع. اخ عبد الله، الله يبارك، كاين بزاف ما كيبارطاجيوش، كنتفهم كل واحد والراي ديالو، mais كنشكر بزاف الدراري اللي كيبارطاجيو معايا ال feedback وال results ديالهم. كنعرف بلي راه كاين واحد التقدم، يعني ما كاينش الانسان كيبقى في بلاصتو. بالنسبة للاخ نور الدين، تبارك الله، $32 بارطاجا معنا هادي يومين. الاخ عبد الله حتى هو النيش بارطاجا معنا $7. الاخ محمد حتى هو الله يبارك بارطاجا معنا $7. هاد الاخ هو بارطاجا معنا 14. اخ محمد، اخ كريم بارطاجا معنا ال sales ديال ال week ديالو، عنده tier 100 تبارك الله. هادو بعض المبيعات، بعض ال sales اللي كنبارطاجيهم ديال واحد les accounts. الاخ احمد by the way يلاه جوينا، اول niche غادي يخدم عليه من ال community. so واخا بان لكم ال niche، mais اسمح لي يا اخي احمد، mais تبارك الله عليك اخي، شكرا بزاف. يعني يلا دخلتي، واقيلا كنت حطيتها في story شي 8 ايام واقيلا ولا 10 ايام تقريبا. الحمد لله، والنيتشات كاملين اللي كيتبارطاجاو راه كل نهار. المهم ما خصنيش نسرع نبين لكم كلشي، حيت بطبيعة الحال فاش كيتبارطاجا داكشي، مثلا غنبارطاجي هنا في يوتيوب، دوك les niches ما غادي تساتيراو. so هذا هو الاشكال. وبطبيعة الحال راه ما بقاتش في ال niche، راه ديما ما عمر كان المشكل في ال niche. هذه ديما كنهضر عليها ونعاود نهضر عليها ونبقى ديما نهضر عليها، المشكل ما عمرو ما كان في ال niche. donc شكرا للدراري كاملين اللي كيبارطاجيو من هذا المنبر هذا، الله يسر لكم. الناس اللي ما كتبارطاجيش، من هذا المنبر كنشجعكم انكم تموتيفيونا، تبارطاجيو معنا. هاد الاخ ادم تبارك الله راه من الاباطره ولا من الناس القدام في ال domaine. راه المهم تبارك الله عليك اخي، الله يبارك ليك، ان شاء الله مزيد من التوفيق، وشكرا للثقة ديالكم في هذا ال community. وال community راه ماشي هي انا، انا راه بحالي بحالكم، قول اعوذ بالله من قول انا كنتعلم. علاش جبدنا هذا الموضوع؟ كنت باغي نبارطاجي معكم باللي في ال classroom هنا في ال ads كنا بارطاجينا هنا في advanced strategies. so دوينا على ال bidding rule، كيفاش دير ال data ديالك تعطيها ل Claude ولا Gemini ولا ب Google Sheet تخدم ديك ال data كامله. المهم شي كامل راه كاين 34 دقيقه، ما يمكنليش نختصر لكم داكشي في سميتو. mais انا غندير واحد l'estimation based على ال data ديال واحد ال niche مثلا. ما بغيتش كاملين ديروا نفس القضيه، so هادي غنخليها حتى هاد التوقيت هذا غنخليه نهايديه، ما تنحيد ال record وغادي ندير توقيت هنا، من بعد نقدر نبارطاجي معكم. so بالنسبة لل bid rule غيتزاد بواحد 75% في ديك الوقيته اللي انا غنعطيه. so ما نبين لكمش الوقيته اللي غادي ندير، so نخليها حتى من بعد وغادي نديرها، ولا غادي خصني نحبس ندي مثلا نديها غير لهنا، so تقدر تبان لكم مثلا، mais معليش ما عنديش مع نقاد ال editing. okay، نديرو مثلا PM. okay، so غنسميوها مثلا 75%. okay، 75% قيلا غادي تبان، so ماشي مشكل. so انا ندير نلانشي ال campaign 75%. okay، so ال campaign دابا هي هاديك، ندير لها launch. okay، ها ال campaign تلانشات. so okay، donc هي طلعت live. so غنريفريشي هنا في هذا ال portfolio هذا ديال رمضان challenge. so هي اول campaign. نقدر نزيد واحد ال campaign ثانية مثلا لواحد ال keyword في ال exact مثلا، mais هاد ال campaign هادي غادي تكون، المهم غادي تقدر نتوما تشوفوها مثلا، تمشيو تكليكيو على داك ال keyword. بغيت مثلا تيستي مثلا campaign automatic close، وفي نفس الوقت غندير campaign exact. so داك ال campaign exact غنختار فيها واحد ال keyword اللي based على داك ال competitors. المهم هاد ال campaign غنخليوها حتى ال next live ان شاء الله، ونشوفوا كيفاش ناناليزيو ال data ديال ال best sellers. من هذا المنبر مرحبا بكم في ال live، يقدر يكون اليوم، يقدر يكون غدا. المهم بالنسبة للتوقيت على حساب التوقيت، ما كاينش توقيت محدد، على حساب الوقت اللي كاين راه كنطلق live. donc خليكم اكتيفيو الجرس ولا سميتو في يوتيوب، سيروا la chaîne، ديروا داك الجرس ولا ما عرفت فين كيكون، اكتيفيو الجرس باش فاش يكون live يطلع لكم. بطبيعة الحال راه كندير كنفكركم ب live في انستغرام. So هذا ما كان بالنسبة لل ads الدراري. هذا ال compte هذا تبارك الله وصلنا فيه ل10K ديال ال spend. يعني هاد les stratégies كاملين اللي كندوي عليهم راه ماشي غير théorique، راه درنا بزاف الاغلاط في هاد ال10K. وانتم شفتوا هاد ال design هذا اللي دار لينا فينا هو اللي دار لينا داك 1K، اللي دار لينا 600 دولار مثلا net profit. كم شفتوا شحال spend؟ فينا هو كاع داك ال design؟ ما عقلتش على فين، قيلا حيدت داك. So كنظن وقيلا راه كاين هنا. المهم اللي ما شافش ال live نولي نبارطاجيها معكم، ما كاينش اشكال، حيت تستاهل وكنفتخر بداك ال design واخا ماشي هو ديالي. الدري، تحية للدري by the way، راه عارف راسو، راه معانا في ال community، هو مول داك ال compte اصلا. في ال départ كنت خديت من عنده داك ال compte حيت ما كانش باغي يكمل فيه. So كنظن انه دابا غادي يكون تندم مع الحال، حيت كون كان خلى ال compte ديالو عنده، هاد القصة هادي by the way راه déjà قلتها لكم، يعني كون كان خلى عنده ال compte وهو ما يعني تقول لي ما يقدرش يسباندي 300 دولار، حيت انا بارطاجيت معكم spend. مثلا نشوفوا ال senior. المهم دوك ال ASINs الدراري ما تديوش عليهم. Okay، حنا عندنا الدراري راه بزاف هاد 700 دولار اللي غتبان لكم، راه كانوا عندي other best sellers، راه غتبان لكم الدراري راه عرفوها، هي last first day. Déjà دويت على هاد ال niche، so كنتحمس شي شوية كنبارطاجي معكم كلشي. بالنسبة لداك ال niche ديال ال senior، كيفاش غادي نجبد لكم ال ads ديالو؟ So خصني نسيرشي عليه بال ASIN. Okay، ناخذ داك ال ASIN هو هذا. So درت غير اللي فيهم sales، مشيت غير اللي فيهم sales وخديت ال ASIN وها هو. So okay، دابا خصني نحيد هادشي كامل. سباندينا 386 كما بارطاجيت معكم البارح. So نشوفوا هاد النهار واش كاين clicks. مازال ما كاين والو. نشوفوا البارح، البارح كانت واحد ال click وحده. So 22. Déjà راه ال ads ديالو دابا حاليا راه ما مبامبيش. نقدر غادي نزيد بعض les campaigns حتى من بعد نبارطاجيهم معكم، نوصلوها ل 500 دولار، حيت déjà راه حنا profitable، donc نقدروا نزيدو نسبانديو. هذا ما كان بالنسبة لل niche ديال اليوم. الى عجبكم ال niche بارطاجيو معايا. ال live الجاي نهضروا على ال ads ومن بعد نزيدو. المهم الهدف هو في هذا رمضان نديرو 100 مبيعه، 100 مبيعه من tier 10. بطبيعة الحال تقدر تابليكي انت اللي عليك، دير ماشي copy paste. تقدر، غنهضروا على نيتشات و déjà هضرنا عليهم البارح، غتمشي غتطبق كيفاش كنديروا ال listing، كيفاش كنديروا ال design وغتلوح. كان عندك ال ads راه غتشوف results دغيا، ما كانش عندك ال ads راه غادي خصك تسنى شي شويه، على الاقل واحد 2 weeks. So تحط واحد 10 ديال les designs، هذاك ال design الاولاني اللي تحط déjà غترجع ليه وغتمحيه وتحط design اخر وغتبقى غادي خدام بحال هكا الا ما كانش عندك ال ads. ولا تقدر تشوف شي واحد عنده compte ديال ال external ads، وهاد اللعيبة هادي راه كنديروها في الدراري ال community اللي ما عندهمش ال ads، راه كنعاونوهم for free. ما كاينش زعما، واخا انا درت ال budget الاولاني for free، بزاف كيساليو ال budget كيبغيو يزيدوا، ما تنقدرش نقول لهم لا. Mais من هذا المنبر، الا كنتو كتسمعوا، كنتو كتفرجوا فيا، انا ما عنديش اشكال نقول لك لا، mais dépend على حساب. مثلا واحد مثلا سباند 100 دولار، l'optimisation ديالها كاملة راه خدات ليا وقت. انت member معنا في ال community، so تستاهل انني نوبتيميزي لك داكشي ونشوف المشاكل اللي عندك، وراه بحال خدام لراسي. Mais الا بقيتي غادي وكتسباندي، so كتكثر عليا الخدمة بزاف. للاسف ما كاينينش des tools دابا اللي غادي يسهلوا علينا l'optimisation. بطبيعة الحال كنخدموا بال AI، mais كتبقى شي شوية كتكونسومي الوقت، والوقت راه راكم عارفين time راه كيساوي فلوس. هذا ما كان الشباب، سمحوا لي تعطلت عليكم و see you next time ان شاء الله.